بشر ورعانها. صدر المجالس للشيوخ اللي تخلص كل قيد، روس الجموع اللي على الدنيا رفيع شانها. ولا العراف انت تفك الهوش بالراي السديد، وتشرع حقوق القبايل كلمة بلسانها. ولا القوم الحرب شيال البيارق والعقيد، حوض المنايا لاشتبك فيها يثن دخانها. ولا الشيبان انحباها الله في العمر المديد، شابت الحاها واقبلت متعنزة عصيانها. صارت تربع به خلايف كل هين ما يفيد، قوم تناست وين مقعد جدها وابوانها. اللي زمان الخوف تشرد لا بدا ضد العنيد، واللي زمان الجوع تنخش عند عظيفانها. وصار يتسابق له شباب غره الثوب الجديد، ولبس البشوت اللي تبارك زريها بمتانها. ناس تحس بنقص تتسابق لها ركض طريد، في ظنها قيمة مكانتها حسب مكانها. وإن جاء كبير السن تبدأ بالتلفت والصديد، بالبيت مشغولة تحاكي الجالسين وزانها. ياقف يبي واحد يقدر شيبته لكن جهيد، ينحد لأطراف المجالس في درابيبانها. وين المضيف عن ضيوفه راعي القصر المشيد، عز القصور بعز من فيها مو بركانها. وطبع العزيز يعز ضيفانه قبل صب الثريد، يضرب حساب اعمارها واحجامها واوزانها. كم جاهل قد شاخ في المجلس على الكرسي وتيه، كم جاهل قد شاخ في المجلس على الكرسي وتيه. روس القبايل ما يفارق مقعده من شانها، لا هو بزود لا حضر، وان غاب ما يحسب فقيد، يسرحه مدح الضعوف اللي عطت هرسانها. رده المنزاله وشده لو تجيهم العبيد، وفي جبهته بصم يمينك لن تفخ شريانها. حتى يصحى وانصحى بل خذ العلم الوكيد، لا ترخدع للي يطبل لك على طيرانها. يا حيف يا نسل الرجال اللي لهم مجد تليد، صرتوا رماد من عقب نار ووقف دخانها. بظل حاجرتوا عليها ما لقت فيكم عضيد، والله يعقب عالم ما تحترم شيبانها. امحق مجالس صار فيها القدر ينقص ما يزيد، اللي بهالرعيان تتقدم على عمانها. وامحق رجال ما تحصل بينهم رجل رشيد، يصهل الين الغاوية ترجع على حدانها. باقي مزيد من العلوم من قال احد هل من مزيد. دنيا غرايبها كثيرة شيبت غربانها، والوقت من بين النزول وبين ميعاد الشديد لمحة بصر يا دوب فيها ترتكز عمدانها. قلت استغل الوقت وابدع للعرب قاف جديد، اما اطلقت حجانها ولا عقدت حجانها. اللي اطلقت حجانها بتقول تكفى عيد عيد، واللي عقدت حجانها عني تسد اذانها. سلامتكم. صح لسانك.